صباح الخير، شو اخباركم؟ اليوم حبيت اعمل لكم ال get ready with me برا مع الحيوانات. اظن هذا رح يكون اروع واحلى get ready with me ممكن تشوفوه. هجمت علي الزرافة. المهم عم فكر اعمل شعراتي اليوم sleek، فخلونا نعملها مع بعض. عندي كل الاغراض هون، okay، بالشنطة، ف خلونا نبلش. بدك تعملي شعراتك كمان؟ اه بدك تعملي شعراتك؟ okay. يا كثير غريب. مشط الشعرات بالاول. غيث لا تخليها تبزق علي، لا تخليها تبزق. okay so بدي اعمل sleek، حاخذ المطاطة وافرق شعري نصين. بدي اعمل sleek سريع سريع يعني عشان نروح نكمل فعاليات. و already لبست، بس لسه ما لبست الحلقات. عندي صاير الحلقات اهم من ال outfit كله. يعني شو ما لبست اذا الحلقات مو wow بيخرب ال look. okay نرفع الشعرات. تلبكت غيث، تلبكت. يا اهلا وسهلا zebra. انا حاسه في حيوان رح يشوطني اليوم. okay رح اربط. تلبكت كثير، انعجقت. okay في حفلة وراك. شعراتي ان شاء الله ما تطق، ان شاء الله ما تطق. هلا حمشط. عم بستعمل هي الفرشاية كثير منيحة، طبعا في حشرات، كثير منيحة. okay وفي شغلة كثير حلوة، بس عم فكر نزل خصلتين. شو رأيكم نزل خصلتين؟ المشكلة تخيلوا انه انا ما عم بقدر شوف لاني عم بستعمل الكاميرا كمراية، فانتوا خبروني اذا الامور. تخانقوا، حبوا بعض، شو بكون؟ ضلوا يتخانقوا هدول. هي الفصيلة ال zebra. okay جايبة شيء رهيب لل sleek اللي هي ال stick. okay شوفوا نعمل هيك هاي ال stick. okay تعمل get ready with me. okay شوف كيف عملت، شوف. حبيبي I'm always extra. يا سلام. okay يا سلام. تخيلوا هاي ال stick بتلزق كل شيء لتحت، بس الملمس حلو، ما بيكون هيك. عرفت هذا ال stick اللي مزعج؟ انا حاسه عم بشرح لكم ال get ready بس ما حدا مركز معي، كلكم مركزين مع الحيوانات. ركزوا معي شوي، عم بتعب. شيء بنلزقه بمكانه، ليكو سحر سحر والله كثير حلو. خذوا screenshot لل stick لانه كثير حلوة. okay رح okay هاي حط كل، رجع مشط شيء خفيف بس مشان نتاكد انه كل شيء sleek. وهلا هلا بعملها من تحت. رح لف اول شيء، رح اخذ السبراي، رح بخ على شعري. بخيت شوي، خفت يروح على الحيوانات. okay ولف شعري واعمله bun عادي لو كان شوي messy مو مشكلة. okay okay هدول عادي لو طلعوا بحس. okay وهلا رح لزق كل شي تحت. رقبتها، انا اسفة. okay رح لزق كل شي من تحت يعني يكون clean. Okay، so الشعرات صاروا تقريبا خالصين، اخر touch اللي هو السبراي. جو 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 لك، حرب حرب. شبه هون. هربوا. شبه هون. هربوا، اجت الزرافة. جو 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 جو. ما الزرافة بيخافوا من ثلاث ارباع الحيوانات. هيبة هيبة. Okay، so عم بخ وليكو قد ايه. ثواني، هون في شيء مستفز. Okay، ليكو قد ايه sleek. والله لانه هاد عزز شيء بسيط، عم بخ شوي بس شوي. مين عم يكذب؟ عم نبخ كتير مشان يضل مضاين معي طول اليوم. سحر. غيث رح تبزق علي وانا هلا عملت شعراتي. يا الله رح تبزق. غيث حتى الحيوانات هربوا من بزاقة. يا الله كله بزاق. لا امانة بكفي السبراي اللي حطيته، ما بدي بزاق. يا سلام، هذا مش بزاق، هذا مطر. حبل. Okay، وهيك تفضلي، تفضلي. صح. الشعرات خلصوا. هلا خلونا نعمل الميك اب مع بعض. Okay، هلا صار وقت الميك اب. ما بعرف شو رح اعمل من ميك اب لانه يا دوبني شايفه. بس اول شي ال palette تبع Make Up For Ever، و نحط concealer. Okay، هاي حطينا ال concealer. هلا نعمل blend. ثواني. Okay، اعمل blend. انا اخذ الاغراض. تمام. Okay، اهلين، مرحبا. والله تقولوا السما green screen، مو حقيقية. طلعت الشمس. أنا بعملكم شفتوا get ready هيك، أجمل get ready بالعالم. ليكوا السما ما أحلاها، تقولوا الله. Okay، هلا بدي احط ال blush. So رح استعمل كمان ال palette تبع Make Up For Ever، بس الثانية اللي فيها ال blush. Okay. جو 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 جو. بيحكوا معهم ييد جو حشرات. هجمت علي، ما عاد راحت. Babe شيلها. Okay baby، تعمل get ready with me معي. تمام. ما بدك احط لك blush؟ جو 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 جو. حدت حدت، خلص ما عاد بدها. Okay، هلا رح احط ال bronzer. عم بستعمل هاي من Benefit الهولا، بس هي كريم كتير حلوة ومع فرشايتها هيك. والله طالع حلو الميك اب. هلا لا شفتها على المراية. مع انه الشمس طالعة وسخنة، بس الجو كتير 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 حلو. Okay، okay okay، انا مو خايفة، انا بس اكلة هم اني ازعجها او خوفها. Okay، هلا رح احط ال loose powder. Okay، ونفس الشيء. يا اهلين. Hi hi. حاج تبزق. امك ما علمتك كيف تاكل؟ زف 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 زف. Oh no. Be careful. يو. جو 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 اسطى جو اسطى. شفتها والله، شفتها للبزقة. بس ياخذ ال make up. ليك مفرشخ. طب يعني انا ما عاد عندي مكان. I don't have space. Excuse me. I don't have space. اخذت لي المكان. تعال هون. هون ما بيقدر حبيبي ما يوصل. بيقدر. اوه. ما بيقدر. فكرت بيقدر. خبط راسه، خبط راسه، خبط راسه. تعال. طعميه، حرام عم بيفرشخ. Here, here, babe, here. Okay، هلا بما انه ثبتها تحت العين، حط ال blush، ال blush من NARS. Okay, okay، هلا صار وقت اني احط مسكرة الحواجب. Okay, set my brows. ثواني نشوف شو عم نعمل. Okay, set the brows. وهون كمان. Perfect. و نحط ال bronzer. Perfect. هلا رح، وين الفرشاية؟ ليك. Okay، حط المسكرة، وهي بصراحة بدها براية. يعمل له شي حركة نروح فيها. Okay، مسكرة عم استعمل Bounce mascara من Benefit. يا رب ولا حشرة ولا حيوان يجي. هلا ما حكتر كتير مسكرة، نخلي ال make up اليوم clean، مثل بقع بده غسيل. عم بمزح، بس لذيذ. وحاطة okay، وهلا طبعا رح فرجيكم ال outfit. لابسه فستان لذيذ، يعني ازرق هيك، ما بعرف، ازرق وعليه style. Okay، اللي اشتريته امبارح من ال market اذا بتتذكروا، حوالين خصري. ورح البس الحلق الجداد، لابسه الاسواره هاي مع هدول هيك African. Okay، واخر شي رح اعمل ال lip liner. ثواني جيب. اجت غيمة غطت الشمس. Never mind, never mind. هي ال lip liner دايب، وقع. في حدا تحت الكرسي. Okay، yay. Okay، اوه، رح اخذ هاي من Tarte. Okay، هاي عملنا ال lip liner. Okay, I think هيك perfect. شعرات، make up، okay. وهلا اخر شيء هو الحلق. سواء I think هيك تمام. Yes. Okay، يعني ثواني، وين الحلق؟ ثواني اجيب الحلق. لا لا.